وشنو محتواك الزعيمه؟ نحامي زعيمة عن دنيا. النساء، نحامي عن النساء ونحامي عن الرجال. كيفاش تحامي أنا على النساء وتحافي على الرجال؟ فهمي دوك لازم يعني تحكمي côté واحد. لا لا، كنت قبل نحامي كان عن نساء. لقيت نساء غالطين برشا في حق الرجال، يكذبوا عليا برشا ونلقى الرجال مسكن ديما يا ظالمينهم يا غلطوا، لازم نصلحوا. بصح شكون اللي غلط دوك؟ الغلطة هذه من الرجال ولا من نساء؟ بغيت نعرف. لا، ديما راك تلقاها 50-50، هي ما يكسانها طويل اما راهي تحبه وهو يبدا مسكين داخل بعضه وتلقاه ما عندوش صعبة. كي اللي يبدا مثلا راجل مروح للدار يبدا جيعان، فهمت، ويحبها مرته ويقدرها. انت كي تحكي على واسمك تحكي على يعني الحياة الزوجية، ماكش تحكي على les couples. صحيح، على المجتمع اي. parce que هما يتفرقوا، كاين واحد تكون مرته وتكون صاحبته، ماشي كيف كيف. لا انا خويا ما نحكيش على الصحاب، انا نحكي على النساء المعرسين يا غالي، ما عنديش. ام شكروك جماعة، بعثوا لي دوكا في ال privé من تونس، قالوا لي انت كعبه واحدة. عايشك. دوكا راهم يبعثوا لي. عايشك يا غالي، ان شاء الله ربي يفضلهم. راني درت لك abonné، واحلى زعيمه في الدنيا هاي. عايشك، عايش خويا، je suis très contente، ان شاء الله ربي يجبر لك بخاطرك. اللهم امين يا رب. بابا تو نشري لك. هاي نحامي على الرجال والنساء. حامي عليا انا، محقريني من تونس على بالك. لطف عليك يا غالي، راك خويا، راك على راسي. اسمع، محقروني من تونس، انا لازم انت تخفي معايا. نضرب معاك. خلاص راح ناسبكم انا، راح ناسبكم انايا، راح نديها من تونس. مرحبا يا غالي، مرحبا. ومن العاصمة نعودك ما دير لي نعيط لك. عيط لي نوريك فيها. ان شاء الله ربي يهنيك يا غالي. ربي يحفظك الغالية. عايشك يا بابا، عايشك. مرحبا بيك في تونس، ونحن راهو انا عندي زوز ولاد جزيريه من قسمتينا. الله يبارك، ça fait plaisir. هاي يعني انا راني مناسبة اهل الجزائر، راجلي الاولاني. الجزائر وتونس، احنا عمرنا ولا شفنا تونس بلاد يعني بلاد اخرى، فهمتي؟ تونس ديما نشوفوها بلادنا، راكي فاهم؟ مانيش نشوف فيها زعما انا دوك ما نقدرش لو كان زعما comparer ما بين المغرب وتونس، المغرب نحسها بلاد، نقول لك المغرب بلد المغرب، بصح تونس نحسها شغل تاوعنا، ماشي شغل زعما بلاد وحدها وحنا وحدنا، فهمتي؟ حتى نحن نحبوكم، ما عندناش différence ما بين توانسة والله. كان يفتنوا يا خويا، يعرفوا كان يفتنوا، يعرفوا كان يكبروا نفوس، يكبروا نفوس. شوف الانسان اللي يخدم عقله وربي عطاه عقل ياك، والله ما يقدر والله ما même pas ما يتسوقش الفتنة تاعهم، فهمتي؟ ما يقدرش يدير على الفتنة تاعهم، parce que علاش؟ كي يعرف روحه واش يسوى ويعرف ناسه ويعرف كذا، ما تكسرش راسك قايد. الحمد لله يا غالي، نحن تحياتي لاهل الجزائر، وفرحانه اللي انت عملت لي follow يا سباركو. بصح علاش كي تهضري معايا هكذا؟ علاش كي تهضري معايا هكذا؟ خاطرني فرحانة. انا قالوا لي دوكا الزعيمه، قالوا لي راكي مزعفتني déjà، خلاص زعفت منك، هاي بطلنا. عليه هذا وقت تقولي لي زعما الجزائر وما الجزائر وكذا وكذا، ما درتي عليا. jamais ندور عليك يا غالي. الصوت اش بيه الصوت؟ راك تسمعوا فيا l'équipe؟ راهم يقولوا لي الصوت. صوت مريقل، ما تسمعش كلامهم. نسمع غير انتيا. انت صوتك مريقل وتصويرتك مريقله، مصلي عني بيه، امورك واضحة يا غالي. الله يسلمك. تعرفي هذيك الاغنية تاع انا وغزالي، ها لا لا انا وغزالي في جبل كعبوره المكعبر، ارحب. نعرفها الغنية. هما كاين ناس شهدوا عليك، قالوا بلي اول مرة يشوفوك عاقلة، اعطيني المحتوى تاعك حاب نشوفه. انا ما تهضريش معايا بالعقاله، هضري معايا كيما مالفا تهضري في les lives، حاب نشوف اخرجي الوحش الذي فيكي من الاخر. احضر عليا في عركة كي نعمل مشكلة. نجيبوا عركة يا ودي، دوك نتعارك معاك انا، يعني معاك. شوفي لا ما نجمش، العباد اللي نحبها ما نتعاركش معاها، وحنا الناس اللي نحبوهم ما نخلوهمش يتعاركوا وحدهم، اللي يحب الدم يقدم من الاخر. انا ما نجمش، كي نحب ما عادش نجم نتعارك. شكون اللي زعفك؟ راني هنا ندخل فيه شغل، دخل فيه كاميو. ليه والله حميت حيك يا نابس، حميت والله يا خويا على الضحى مسكينة غايضتني. وش بيها كنت ضحى؟ متغشة ليه هي مسكينة، يعني كل ما تصير لها أي حكاية العباد contre ها، هذه اللي غايضني. وضحى جات مرة دعمتني وقفت معايا. ربي نحب يحفظها ضحى. نصرح. ضحى انا نعرفها حنينة 4 oui. سنين، نعرفها 4 سنين اللورا، كيف فاهمه؟ انا الحمد لله انا ضحى ما شفت منها حتى حاجة عيانه، انسانه بالقدر، انسانه انتيك، ما شاء الله عليها هكذا. و même هنا في دبي تلاقيت بها خطره، شفتها هكذا عن بعد ثاني، même pas ما هضرتش معاها، يعني كانت هي مع جماعة هكذا هكذا. يعني انسانه حتى في الواقع تاعها، كي شفتها في الواقع انسانه راتبه، كيف فاهمه؟ ماهيش انسانه اللي، فهمتي؟ هذه هي. الحمد لله. هذيك للي تنساه يا غالي، هذيك راي للي تنساه يا غالي. بالله كان فما موضوع هذه.